الحمد لله الذي أدخلني هذه البقعة المباركة التي بارك الله فيها واختارها لوسيل نبيه. اللهم فاجعلها شاهدة لي. اللهم ببابك وقفت وبفنائك نزلت وبحبلك اعتصمت ولرحمتك تعرضت وبوليك صلواتك عليه توسلت. فاجعلها زيارة مقبولة ودعاء مستجابا. اللهم إن هذا الحرم حرمك والمقام مقامك وأنا أدخل إليه أناجيك بما أنت أعلم به مني ومن سري ونجواي. الحمد لله الحنان المنان المتطول الذي من تطوله سهل لي زيارة مولاي بإحسانه ولم يجعلني عن زيارته مغروما ولا عن